بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا بيكم معايا على قناة أميرة وكروشيه. النهاردة بإذن الله هننفذ مع بعض مفرش كروشيه شكله حلو جدا، وإن شاء الله هتلاقيه سهل جدا في شغله. المفرش اتطلب مني كتير جدا على الفيس، وأنا قلت النهاردة أطبقه معاكم بإذن الله، ويا رب الشرح يكون واضح ليكي بإذن الله. أنا هنا اشتغلت المفرش بخيط تقليد لخيط إليس ديفا بلس، واشتغلته بإبرة مقاس 3 الألمونيوم. طلع طول القطر فيه 64 سنتي، واخد مني 200 جرام من الخيط. المفرش رسمته حلوة جدا، في الأول عبارة عن وردة وبعدين قلوب عطشله شكل جميل جدا، وفي الآخر بنشتغل الكنار اللي في الآخر بيديله شكل جميل. يلا بينا نبدأ مع بعض إن شاء الله في تنفيذ المفرش. نبدأ بسم الله الرحمن الرحيم. نوع الخيط اللي هشتغل بيه المفرش اسمه باريس، والخيط ده تقليد لخيط إليس ديفا بلس، يعني نفس السمك ونفس لمعة الخيط. وهشتغل بإبرة مقاس 3 الألومنيوم، وانتي طبعا تقدري تشتغلي بأي خيوط تكون مناسبة للمفارش. أهم حاجة تشتغلي بالإبرة المناسبة لسمك الخيط عشان المفرش يطلع مظبوط. أول حاجة بتعملي عقدة البداية وبتشتغلي 5 سلاسل، 1 2 3 4 5. هتدخلي على أول سلسلة تقفلي بمنزلقة، تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. دي كده حلقة البداية اللي هنشتغل جواها. عملت السطر الأول. لو حبيتي تشتغلي بدلها دايرة سحرية فتشتغلي دايرة سحرية، أهم حاجة تقفليها كويس. السطر الأول بدايته هترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول كده بنعتبرهم أول عمود معانا في السطر. هتاخدي لفة على الإبرة وتدخلي جوه الحلقة وتبقي واخدة معاكي الخيط تحت الشغل، تشتغلي 13 عمود بلف، 1 2 3، وبتكملي لحد ما تكمليهم 13 عمود بلف. أنا كده كملتهم 13 عمود بلفة وبارتفاع 3 سلاسل، فبكده السطر الأول عندنا عبارة عن 14 عمود بلف. هتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم أول عمود. تسحبي الخيط وبتعديه من على اللفة اللي عليها. يبقى كده السطر الأول عندنا عبارة عن 14 عمود بلفة بما فيهم ارتفاع 3 سلاسل. بعد كده بقى بتقصي الخيط اللي كنت واخداه تحت الشغل، ولو حبيتي تضيقي الحلقة وتثبتيه كويس وتقصيه بتقصيه. تمام. السطر التاني بدايته بترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود اشتغلنا على أول عمود اللي هو برضه ارتفاع 3 سلاسل. بعدهم سلسلتين، 1 2، ودول فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. هتروحي على العمود اللي بعده اللي هو يعتبر تاني عمود معانا، تشتغلي عليه عمود وسلسلتين. على العمود اللي بعده عمود وسلسلتين. فكده السطر كله هيمشي معانا عبارة عن عمود على عمود وبعده سلسلتين، يعني هيبقى عندنا 14 عمود ما بين كل عمود اللي بعده سلسلتين. هتكرري كده لحد آخر السطر على العمود عمود وبعده سلسلتين. تمام. هتكمليهم ونرجع نقفل السطر. آخر السطر التاني بعد ما اشتغلتي آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين اللي هما الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. تسحبي الخيط كده وتعديه من على اللفة اللي عليها. كده قفلناها بمنزلقة. فاحنا في السطر التاني عندنا 14 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين. هتعدي كده عشان تتأكدي، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. السطر التالت بدايته بتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل. تدخلي كده وتسحبي الخيط وتعديه من على اللفة اللي عليها. هترتفعي سلسلتين 2، ودول بنعتبرهم عمود. تمام. يبقى الارتفاع للسطر هنا هيبقى سلسلتين 2 مش 3. وهتدخلي تشتغلي عمودين بلفة، 1 2. فكده يعتبر جوه السلسلتين اشتغلنا 3 أعمدة بلفة، بعدهم سلسلة. تكرري جوه السلسلتين اللي بعدهم 3 أعمدة بلفة، 1 2 3. بعد ال3 أعمدة بتشتغلي سلسلة وتكرري 3 أعمدة، 1 2 3 وسلسلة. يعني الجزء هنا عبارة عن 3 أعمدة سلسلة متكررين 14 مرة، وبنشتغل 3 أعمدة جوه السلاسل زي ما انت شايفة كده. هتكرري كده لحد آخر السطر.
آخر السطر التالت بعد ما اشتغلتي آخر 3 أعمدة بتشتغلي السلسلة وبتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة اللي هي بنعتبرها عمود. تمام، يعني احنا بنعتبر السلسلتين دول عمود. هتقفلي كده المنزلقة، فكده السطر التالت مشى كله عبارة عن 3 أعمدة سلسلة متكررين 14 مرة. السطر الرابع بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وبعد كده هتشتغلي عمودين على كل عمود، على التاني عمود وعلى التالت عمود. كده بقى عندنا 3 أعمدة سلسلة تعدي من فوق السلسلة، ونشتغل بعد كده 3 أعمدة على كل عمود. 1 2 3. يبقى كده اشتغلنا 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة. بعد ال3 أعمدة رقم 2 بتشتغلي سلسلتين. تمام، وهو ده كده الجزء اللي هيتكرر معانا في السطر، هو الجزء ده اللي هو ورقة الوردة. تمام، يبقى ورقة الوردة في السطر ده عبارة عن 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة سلسلتين، هيفضلوا يتكرروا، ولما هيتكرروا 7 مرات. تمام، مش 14 زي تحت كده. فهتدخلي كده على ال3 أعمدة تشتغلي على كل عمود. 1 2 3 سلسلة وال3 أعمدة رقم 2. 1 2 3. بعد ال3 أعمدة رقم 2 هتشتغلي سلسلتين. 1 2. يبقى دي كده ورقة الوردة. تمام، بتتكرر معانا في السطر 7 مرات. فانت هتكرري كده بنفس الطريقة 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة سلسلتين لحد آخر السطر. تمام، والجزء هيتكرر 7 مرات. آخر السطر الرابع بعد ما كررتي واشتغلتي ال3 أعمدة في الآخر هنشتغل السلسلتين. 1 2، وهتقفلي بمنزلقة على السلسلة رقم 2، يعني على السلسلة اللي فوق. كده السطر الرابع عندنا مشى معانا عبارة عن 3 أعمدة سلسلة 3 أعمدة سلسلتين متكررين 7 مرات. هتعدي كده من أول السلسلتين رقم 1 2 3 4 5 6 7. تمام، ده كده السطر الرابع. السطر الخامس بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم أول عمود، وهتدخلي جوه تاني سلسلة تشتغلي عمود. فكده زودنا واشتغلنا على أول عمود عمودين، على التاني هتشتغلي عمود، وعلى التالت عمود. فكده بقى عندك 4 أعمدة سلسلة، وهنشتغل برضو 4 أعمدة بس بقى هنا هنزود على آخر عمود على التالت يعني. فهتشتغلي كده عمود 2 وعلى التالت عمودين، فكده بقوا 3 4. بعد العمود الرابع بتشتغلي سلسلتين هيعدوا من فوق السلسلتين. تمام، يبقى احنا عندنا بنزود على أول عمود وعلى آخر عمود قبل السلسلتين. تمام، يعني لما هتيجي تبصي كده هتلاقي نفسك بتزودي على أول عمود بعد السلسلتين وعلى العمود اللي قبل السلسلتين، في النص دول مش بنزود عليه. هكررها معاكي مرة وانت بتكرريه لحد آخر السطر. الجزء هو ده. فهتشتغلي على أول عمود بعد السلسلتين بتشتغلي عليه عمودين. 1 2، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمود. فكده بقوا 4، زادوا عمود عن السطر اللي تحت يعني في الجزء ده. بعد كده بتشتغلي سلسلة وبتشتغلي 4 أعمدة بس بتزودي على آخر عمود اللي هو بيبقى قبل السلسلتين. هتشتغلي كده على أول عمود عمود، وعلى التاني عمود، وعلى التالت عمودين. 1 2، وسلسلتين يعدوا من فوق السلسلتين. 1 2. يبقى الجزء عبارة عن 4 أعمدة سلسلة 4 أعمدة سلسلتين. تمام، هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر الخامس بعد ما اشتغلتي ال4 أعمدة بتشتغلي السلسلتين اللي هيعدوا من فوق السلسلتين، وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. تمام، ده كده شكل السطر. السطر السادس بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود، وهتدخلي جوه تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع تشتغلي عمود. فكده زودنا على أول عمود واشتغلنا عليه عمودين. بعد كده هتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود. 1 2
تلاتة. فكده زاد عدد الأعمدة وبقوا 5. تمام. هتشتغلي سلسلة ونرجع نشتغل ب5 أعمدة بس هنزود على آخر عمود. هتشتغلي كده 3 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 وعلى آخر عمود بتشتغلي عمودين. فكده 4 5. يبقى احنا كده بقى عندنا 5 أعمدة سلسلة 5 أعمدة. هنا هيزيد عدد السلاسل وهيبقوا 3. 1 2 3 وتبتدي تكرري. فاللي أنا هشتغله معاكي ده هو اللي بيكرر معاكي لحد آخر السطر. هتشتغلي على أول عمود عمودين، أول عمود بعد ال3 سلاسل. تمام. 1 2 بعد كده 3 أعمدة لكل عمود عمود. فكده 3 4 5 سلسلة. نرجع نشتغل 5 أعمدة على أول 3 أعمدة بعد السلسلة على كل عمود عمود. 1 2 3 وعلى العمود الأخير بتشتغلي عمودين. فكده 4 5. كده عندنا ايه 5 أعمدة سلسلة 5 أعمدة دول الورقة. بعد كده بتشتغلي 3 سلاسل يعني زادوا السلسلة عن السطر اللي تحت. 1 2 3 وهو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر السادس بعد ما اشتغلتي آخر 5 أعمدة بتشتغلي 3 سلاسل وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر. السطر السابع بيمشي بنفس الطريقة. فأنا هشتغل معاكي جزء مرة وانتي بتكرريه لحد آخر السطر. يعني هو الجزء بيتكرر هو 7 مرات. فأنا هشتغل مرة وانتي بتكرريه. تمام. أول السطر هترتفعي سلسلتين. تمام. وهتدخلي جوه تاني سلسلة تشتغلي عمود. فلما بتكرري بتشتغلي على أول عمود عمودين. بعد كده هيبقى عندك 4 أعمدة بتشتغلي على كل عمود منهم عمود. فكده بقوا كام؟ بقوا 3 4 5 6. بقى عندنا 6 أعمدة زائد عمود على السطر اللي تحت. سلسلة بتعدي من فوق السلسلة وبتشتغلي 6 أعمدة بس بنزود على آخر عمود زي تحت. هتشتغلي كده عمود 2 3 4 على آخر عمود هنشتغل عمودين. فكده 5 6 على آخر عمود اشتغلنا عمودين. فبقى عندنا كده 6 أعمدة سلسلة 6 أعمدة 3 سلاسل زي تحت كده. 1 2 3 ويبدأ الجزء يتكرر معاكي 6 أعمدة سلسلة 6 أعمدة. لما بتشتغلي بقى هنا بتشتغلي على أول عمود عمودين. 1 2 وبتكرري بنفس الطريقة. تحت اهو زي ما انت شايفة بنزود على أول عمود هنا اهو وبتزود على آخر عمود. هتكرري بقى بنفس الطريقة كده لحد آخر السطر. آخر السطر السابع بعد ما اشتغلتي الأعمدة بتشتغلي 3 سلاسل. 1 2 3 هتدخلي على تاني سلسلة من سلسلة الارتفاع تقفلي بمنزلقة. تمام. وده كده شكل السطر معانا. السطر الثامن بدايته هترتفعي سلسلتين. 1 2 باعتبارهم عمود وهنزود زي تحت كده على أول عمود. هتدخلي جوه تاني سلسلة من سلسلة الارتفاع تشتغلي عمود. ولما تكرري هتشتغلي على أول عمود عمودين. تمام. بعد كده هتشتغلي على كل عمود عمود. يعني هنشتغل 5 أعمدة. 1 2 3 4 5. فكده بقى عندنا 7 أعمدة بما فيهم ارتفاع السلسلتين اللي هما بيعتبروا أول عمود سلسلة. وبتشتغلي ال7 أعمدة اللي بعدهم. بتشتغلي في الأول 5 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4
5 وآخر عمود بنزود عليه وبنشتغل عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 7 أعمدة. يبقى الجزء ده كده عندنا فيه 7 أعمدة سلسلة، 7 أعمدة وبعدهم 3 سلاسل، 1 2 3. وتبدأي بقى التكرار، 7 أعمدة سلسلة، 7 أعمدة بنزود على أول عمود وبنزود على آخر عمود. تمام. هتكرري كده الجزء ده لحد آخر السطر. آخر السطر الثامن بعد ما اشتغلتي آخر 7 أعمدة هتشتغلي 3 سلاسل وبتقفلي المنزلقة على تاني سلسلة. السطر التاسع هيزيد هنا عدد الأعمدة وهيبقوا 8. هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلنا على أول عمود وتدخلي جوه تاني سلسلة تشتغلي عمود. كده زودنا على أول عمود اشتغلنا عليه عمودين. بعد كده هتشتغلي على كل عمود عمود. فكده بقوا 3 4 5 6 7 8. يبقى زودنا على أول عمود واشتغلنا عليه عمودين فزاد عدد الأعمدة وبقوا 8 سلسلة. زي ما انت شايفة السلسلة ثابتة معانا. تمام. هتشتغلي بعد كده على أول 6 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6. على العمود الأخير هتشتغلي عمودين فهيبقوا كام؟ هيبقوا 8. كده 7 وكده 8. فالجزء ده بقى عندنا فيه 8 أعمدة سلسلة، 8 أعمدة. هنا برضه هيبقوا 3 سلاسل، 1 2 3. وبتكرري الجزء هو كده. تمام. فلما تيجي تكرري هو الفرق بس ان احنا بنشتغل بعد كده على اول عمود عمودين، يعني بدل ارتفاع السلسلتين بتشتغلي عمود. تمام. هتكرري بقى الجزء ده كده لحد اخر السطر. آخر السطر التاسع بعد ما كررتي واشتغلتي الجزء الأخير بنشتغل ال3 سلاسل اللي بيعدوا من فوق ال3 سلاسل، 1 2 3. وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. ده كده شكل السطر التاسع. ماشي معانا 8 أعمدة سلسلة، 8 أعمدة وبعدين 3 سلاسل. السطر العاشر هيبقى هو نفس السطر التاسع، يعني مش هنزود على الأعمدة. تمام. فهنشتغل على كل عمود عمود. هترتفعي في الأول سلسلتين، ده كده السطر العاشر. تمام. بنعتبرهم عمود اشتغلناه على أول عمود وبتشتغلي على كل عمود عمود، يعني هيبقى عندك 8 أعمدة. أول عمود منهم هو ارتفاع السلسلتين. كده 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلنا كده 8 أعمدة على كل عمود عمود، مش بنزود بقى خلاص. تمام. بعد كده هتشتغلي سلسلة وتشتغلي برضو 8 أعمدة على كل عمود عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8. اشتغلنا 8 أعمدة على كل عمود عمود، 3 سلاسل، 1 2 3. وبتكرري بتشتغلي 8 أعمدة سلسلة، 8 أعمدة 3 سلاسل. تمام. يعني هتروحي كده على أول عمود تشتغلي عليه عمود واحد بس وعلى اللي بعده عمود، وبتكرري بنفس الطريقة. الجزء هو بيتكرر معاكي 8 أعمدة سلسلة، 8 أعمدة 3 سلاسل. هتكرري كده لحد الآخر. آخر السطر العاشر بعد ما كررتي بتشتغلي آخر 3 سلاسل في السطر، 1 2 3. وبتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة من سلاسل الارتفاع. وده كده شكل السطر العاشر معانا. السطر ال11 بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود، وهنشتغل بعد كده على كل عمود عمود، 1 2 3 4
5 6 7 وبارتفاع السلسلتين. فكده اشتغلنا على ال8 أعمدة على كل عمود عمود، سلسلة ونرجع نشتغل على ال8 أعمدة اللي بعدهم على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا كده اشتغلنا 8 أعمدة سلسلة 8 أعمدة، يعني هو نفس السطر اللي تحت، الاختلاف الوحيد ان تحت كان في 3 سلاسل، هنا هيبقوا 5. 1 2 3 4 5. تاخدي بالك وانت بتكرري ان هنا بقى 5 سلاسل عشان مفروش ما يتقوس معاكي. تمام، هتبدأي تكرري، هتشتغلي 8 أعمدة سلسلة 8 أعمدة وبعدهم 5 سلاسل. هو ده كده الجزء اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر ال11 بتشتغلي ال5 سلاسل، 1 2 3 4 5. تمام، يبقى الفرق هنا ما بين ال8 أعمدة واللي بعدهم بعد ما كان 3 سلاسل بقوا 5. بعد ال5 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. السطر ال12 بدايته هترتفعي سلسلتين باعتبارهم أول عمود، وهنشتغل على كل عمود عمود. فكده 2 3 4 5 6 7 8. كده اشتغلنا 8 أعمدة على كل عمود عمود. ولما هنيجي نكرر بنشتغل بدل ارتفاع سلسلتين عمود على أول عمود، سلسلة وتشتغلي على ال8 أعمدة اللي بعد السلسلة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى الجزء ده عندنا عبارة عن 8 أعمدة سلسلة 8 أعمدة. هتشتغلي بعد ال8 أعمدة 3 سلاسل وعمود جوه ال5 سلاسل و3 سلاسل، ويبدأ معاكي التكرار. يبقى الجزء عندنا عبارة عن 8 أعمدة سلسلة 8 أعمدة 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. تمام، هو ده كده اللي بيتكرر معاكي. فلما هتكرري هتشتغلي على أول عمود عمود وتكملي كده. تمام، نفس اللي احنا اشتغلنا. لما بتيجي توصلي ل5 سلاسل بتشتغلي 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر ال12 بعد ما كررتي وآخر حاجة اشتغلتيها 3 سلاسل عمود جوه ال5 سلاسل و3 سلاسل، هتقفلي بمنزلقة على تاني سلسلة. ده كده شكل السطر ال12. السطر ال13 بدايته احنا هنا بقى هنبدأ نعمل تناقص عشان ورقة الوردة تبتدي تدي الشكل بتاعها. تمام، فهترتفعي في الأول سلسلتين باعتبارهم عمود، وهتدخلي تشتغلي على تاني عمود عمود. احنا كده يعتبر اشتغلنا غرزة كلاستر من عمودين. تمام، ارتفاع السلسلتين دول أول عمود من غرزة الكلاستر، والعمود التاني هو تاني عمود. هتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6. يبقى عملنا تناقص على أول عمودين واشتغلنا 6 أعمدة على كل عمود عمود. هنا مش هتبان معانا عشان احنا هنا أساسي ارتفاع السطر سلسلتين، هتبان معانا بقى لما نشتغل تكرار. يبقى كده اشتغلنا على كل عمود عمود. هتدخلي جوه السلسلة تشتغلي عمود. خلاص الجزء ده كده هيبقى كله جنب بعض ومفيش سلسلة. تمام، فكده احنا اشتغلنا أول عمودين باعتبارهم غرزة الكلاستر، ودلوقتي كده بقى عندنا 7 أعمدة. هتشتغلي على ال6 أعمدة على كل عمود عمود. فكده بقوا 8 9 10 11 12 13. اشتغلنا غرزة كلاستر بعدها 13 عمود، في عمود منهم جوه السلسلة.
عندنا عمودين هنشتغل عليهم غرزة كلاستر من عمودين بنجمع فيهم العمود في عمود، يعني غرزة تناقص. هتشتغلي على عمود عمود وتسيبي منه لفة، وعلى العمود اللي بعده اللي هو الأخير عمود وتسيبي منه لفة، وتاخدي التلات لفات مع بعض كده بقوا راس لعمود واحد بس. تمام. يبقى الجزء ده عندنا اللي هي ورقة الوردة بقت أولها غرزة كلاستر وآخرها غرزة كلاستر وما بينهم 13 عمود. ما تنسيش العمود اللي جوه السلسلة. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل، 1 2 3 وعمود جوه ال3 سلاسل، 3 سلاسل 1 2 3 عمود جوه السلاسل و3 سلاسل. يبقى احنا هنا هيبقى عندنا ما بين الورقة واللي بعدها 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، يعني 2 من العمود و3 من ال3 سلاسل. يبدأ معاكي التكرار. لما نكرر بقى هيبان معانا ان اول عمودين هنجمعهم بعمود بغرزة كلاستر. هتشتغلي على اول عمود عمود وتسيبي لفة على الابرة، على التاني عمود وتسيبي لفة على الابرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض، فكده يعتبر نقصناهم وبقوا عمود واحد بس. بعد كده هتشتغلي 13 عمود على كل عمود عمود، وهرجع لك هتشتغلي كده 13 عمود على كل عمود عمود. انا كده من بعد غرزة الكلاستر اشتغلت 13 عمود على كل عمود عمود وعلى العمود اللي جوه السلسلة. تمام. اخر الجزء هتشتغلي غرزة كلاستر من عمودين على اخر عمودين، زي ما انت شايفة كده سهلة وبسيطة. فبقى غرزة كلاستر 13 عمود غرزة كلاستر، 3 سلاسل 1 2 3 عمود 1 2 3 عمود 1 2 3. انا هنا اشتغلت الجزء معاكي كررته مرتين عشان الجزء ده يبان معاكي، ولما اجي بعد كده هكرره معاكي هشتغله معاكي مره واحده، فانت بقى تبقى باين ليكي. هنا باين خلاص. تمام. هتكرري بقى الجزء ده كده من اول غرزه الكلاستر لحد ال3 سلاسل ونرجع نكمل. اخر السطر 13 بعد ما اشتغلتي 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، هنا هنقفل بمنزلقه على العمود، هنسيب ارتفاع السلسلتين ونقفل بمنزلقه على العمود عشان احنا بنعتبر السلسلتين عمود دول غرزة كلاستر. تمام. فبنقفل على العمود. السطر ال 14 بدايته هترتفعي سلسلتين، والسلسلتين دول أول عمود من غرزة الكلاستر، ويعتبر اشتغلناها على العمود اللي تحت مش على السلسلتين. هتدخلي على العمود اللي بعده وتشتغلي عمود. كده عملنا تناقص على أول عمودين بغرزة كلاستر. هتشتغلي بعد كده على كل عمود عمود، فهيبقى عندك 11 عمود، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كده اشتغلنا غرزة كلاستر وبعدها 11 عمود، باقي عندنا عمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر، هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر من عمودين زي ما اشتغلنا تحت كده. فكده بقى عندنا غرزة كلاستر في الأول وغرزة كلاستر في الآخر وما بينهم 11 عمود، نقصوا عمودين عن السطر اللي تحت اللي هم قللناهم. تمام. بعد كده هتشتغلي 3 سلاسل. الجزء ده بقى ركزي فيه كده عشان اتكرر. 3 سلاسل 1 2 3 وهتشتغلي عمود جوه أول 3 سلاسل، 3 سلاسل 1 2 3 وجوه تاني 3 سلاسل هتشتغلي 4 أعمدة، ودول أول سطر عندنا في القلب. 1 2 3 4. يبقى ال4 أعمدة دول هيبقى فوقيهم القلب. تمام. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل 1 2 3 وعمود جوه تالت 3 سلاسل و3 سلاسل 1 2 3. وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. فانت هنا عندك غرزة كلاستر 11 عمود غرزة كلاستر، وهنا عندك 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وبعدين الأربع أعمدة، وبعدين 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، يعني واحد بس من العمود. فلما هتيجي تكرري بقى هتبدأي بغرزة كلاستر. هنا بقى غرزة الكلاستر هتبقى أول عمود منها فوق غرزة الكلاستر، وتاني عمود منها على العمود اللي بعدها، وبتكرري بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها. وزي ما انت شفتي تحت كده التكرار بيبقى هو هتكرري كده من أول غرزة الكلاستر زي ما شفتي كده لحد ال3 سلاسل. هتكرري ونرجع نقفل السطر مع بعض.
آخر السطر ال14 بعد ما اشتغلتي 3 سلاسل، عمود، 3 سلاسل، 4 أعمدة، 3 سلاسل، عمود، 3 سلاسل، بتقفلي بمنزلقة على العمود. تمام، عشان دي غرزة كلاستر، فبنقفل على العمود. تاخدي بالك كده، احنا هنا عندنا ال4 أعمدة دول القلب، يعني هيبقى عندك 7 من ال4 أعمدة، عشان عندنا هنا هيبقى فيه 7 قلوب. السطر ال15 بدايته هترتفعي سلسلتين، ودول بنعتبرهم أول عمود من غرزة الكلاستر، اشتغلناهم على عمود. تروحي على العمود اللي بعده تشتغلي عليه عمود، وهنا هيقل عدد الأعمدة اللي ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها ويبقوا 9. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. يبقى السلسلتين عمود دول بنعتبرهم غرزة كلاستر. تمام، بعدهم اشتغلنا 9 أعمدة على كل عمود عمود، بقى عندنا عمودين، العمود وغرزة الكلاستر، هنجمعهم مع بعض في عمود واحد بغرزة كلاستر زي تحت كده. فهنا بقى عندنا غرزة كلاستر، 9 أعمدة غرزة كلاستر. جينا بقى للجزء اللي بعدها، هيبقى عندك 3 سلاسل، عمود، 3 سلاسل. تمام، دول بيبقوا قبل القلب طول ما احنا بنزود. هنا هيزيد عدد الأعمدة معانا، هنشتغل جوه ال3 سلاسل اللي قبل ال4 أعمدة عمودين. 1 2، وعلى كل عمود من ال4 عمود. 1 2 3 4. فكده بقى عندنا 6 أعمدة، عمودين و4 أعمدة 6. تمام، وعلى ال3 سلاسل اللي بعد ال4 أعمدة بتشتغلي عمودين، فكده 7 كده 8. يبقى عندنا تاني سطر من القلب بقى عبارة عن 8 أعمدة، 3 سلاسل، عمود جوه ال3 سلاسل و3 سلاسل، ودول بيبقوا دايما واحنا بنزود كده في القلب بيبقوا بعده 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل، وقبله برضه 3 سلاسل عمود، 3 سلاسل. تمام، ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول غرزة الكلاستر لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. فلما بتيجي تكرري بتشتغلي غرزة كلاستر على أول عمودين، اللي هو غرزة الكلاستر تحت بتشتغلي عليها عمود وعلى اللي بعدها، وبعدين بتاخدي ال3 لفات مع بعض وبتكرري بقى بنفس الطريقة. يبقى التكرار عندك بيبدأ من أول غرزة الكلاستر لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. آخر السطر ال15 بعد ما اشتغلتي 3 سلاسل، عمود، 3 سلاسل، هنقفل بمنزلقة على العمود، بتسيبي ارتفاع سلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على العمود، وكده يعتبر قفلنا على غرزة الكلاستر. السطر ال16 بدايته هنشتغل غرزة كلاستر على أول عمودين، فهترتفعي سلسلتين باعتبارهم أول عمود، وبتروحي على العمود اللي بعده تشتغلي عليه عمود، يعني على تاني عمود تحت. هنا بقى هيقل عدد الأعمدة ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها ويبقوا 7. هتشتغلي على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5 6 7. واخر عمودين بنشتغل عليهم غرزة كلاستر من عمودين، اللي هو العمود وغرزة الكلاستر بنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر. فكده الجزء كده بتاع ورقة الوردة بقى عبارة عن غرزة كلاستر، 7 أعمدة غرزة كلاستر. هنا بقى هنشتغل الجزء اللي هو زي ما قلت لك دايما هيبقى عندنا واحنا بنزود في القلب، عندنا دايما قبل القلب 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وبعده برضه 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. فهتشتغلي 3 سلاسل عمود و3 سلاسل، دول كده بيبقوا دايما قبل القلب. هتشتغلي بقى التالت سطر من القلب هيبقى عندنا فيه 12 عمود، هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين. 1 2. عندنا 8 أعمدة تحت، هنشتغل على كل عمود منهم عمود، فكده 3 4 5 6
7 8 9 10. وجوه الثلاث سلاسل اللي بعد القلب بتشتغلي عمودين، وهم دول اللي بيزودوا ان احنا بنشتغل جوه السلاسل اللي قبل القلب عمودين واللي بعده عمودين. فكده بقى عندنا كام؟ 12 عمود. 2 4 6 8 10 12. دايما بعد القلب بيبقى عندك 3 سلاسل، عمود و3 سلاسل. ده كده واحنا بنزود في سطور القلب. تمام، يعني واحنا كده زي ما شايفه كانوا 4 بقوا 8 بقوا 12. طول ما احنا بنزود بيبقى قبل القلب فيه 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وبعده 3 سلاسل عمود 3 سلاسل. ويبدأ بقى معاكي التكرار من أول غرزة الكلاستر. فهتشتغلي غرزة كلاستر على أول عمودين. على غرزة الكلاستر بتشتغلي عمود، وعلى العمود اللي بعدها بتشتغلي عمود وتجمعيهم كده في عمود واحد، وبتكرري بقى بنفس الطريقة اللي احنا اشتغلناها. يبقى التكرار بيبقى من أول غرزة الكلاستر لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. بتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر 16 بعد ما اشتغلتي العمود وال3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على العمود، بتسيبي ارتفاع السلسلتين وبتدخلي كده على العمود تقفلي بمنزلقة. السطر 17 بدايته هنشتغل غرزة الكلاستر، فهترتفعي أول سلسلتين ودول بنعتبرهم أول عمود. تاخدي لفة على الإبرة وبتسيبي العمود اللي اشتغلتي عليه وتروحي على العمود اللي بعده تشتغلي عمود. فكده يعتبر اشتغلنا غرزة كلاستر من عمودين. بعد كده هتشتغلي 5 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2 3 4 5. ونجمع آخر عمودين في عمود واحد بغرزة كلاستر. هتشتغلي على العمود عمود، تسيبي منه لفة على الإبرة، وعلى غرزة الكلاستر عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبعدين بتاخدي اللفات مع بعض. فكده بقى عندنا غرزة كلاستر 5 أعمدة غرزة كلاستر. هتشتغلي ال3 سلاسل 1 2 3، وتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود. 3 سلاسل 1 2 3. وده كده عندنا السطر الرابع في القلب، هيبقى عندنا فيه 16 عمود. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين. 1 2. وعلى ال12 عمود بتشتغلي على كل عمود عمود. فكده بقوا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14. اشتغلنا عمودين وعلى كل عمود من ال12 عمود، فكده بقى 14. هندخل جوه السلاسل نشتغل العمودين، فكده 15 وكده 16. يبقى السطر الرابع في القلب عندنا فيه 16 عمود. تاخدي بالك كده وانتي بتكرري. 3 سلاسل 1 2 3، وبتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي عمود و3 سلاسل 1 2 3. ويبدأ بقى الجزء ده يتكرر معاكي من أول غرزة الكلاستر لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. فلما بتيجي تكرري بتدخلي كده على غرزة الكلاستر تشتغلي عليها عمود، تسيبي منه لفة على الإبرة، وعلى العمود اللي بعدها عمود وتسيبي منه لفة على الإبرة، وبعد كده بتاخدي اللفات ال3 مع بعض بسحبة واحدة وتشتغلي ال5 أعمدة وتجمعي آخر عمودين مع بعض، العمود وغرزة الكلاستر، وبتكرر. يبقى التكرار عندك من أول غرزة الكلاستر لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. هتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر 17 بعد ما اشتغلتي العمود وال3 سلاسل بنقفل بمنزلقة على العمود. بتسيبي ارتفاع السلسلتين وبتقفلي بمنزلقة على العمود. كده يعتبر بنقفل على غرزة الكلاستر. السطر 18 بدايته هنشتغل على أول عمودين غرزة كلاستر، فهترتفعي السلسلتين باعتبارهم عمود اشتغلناه على عمود، وعلى العمود اللي بعده هتشتغلي عمود. كده يعتبر ايه؟ نقصنا واشتغلنا غرزة كلاستر. هيبقى عندنا 3 أعمدة هنشتغل على كل عمود منهم عمود. 1 2 3.
وباقي عمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر هنجمعهم مع بعض بغرزة كلاستر من عمودين. فكده الجزء بتاع ورقة الوردة بقى عبارة عن غرزة كلاستر، 3 أعمدة غرزة كلاستر، 3 سلاسل، 1 2 3، وهنشتغل العمود جوه السلاسل و3 سلاسل. دلوقتي هنشتغل السطر الخامس من القلب وهيبقى عندنا 20 عمود، 1 4 8 12 16، يبقى هيبقى عندنا 20 عمود. هنشتغل عمودين جوه السلاسل، وهنشتغل على 16 عمود على كل عمود عمود، فكده بقوا 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. اشتغلنا عمودين جوه السلاسل و16 عمود على كل عمود عمود، فكده بقوا 18. هنكملهم 20 بان احنا بنشتغل عمودين، فكده 19 20. اشتغلنا العمودين جوه السلاسل. تمام. فكده في الجزء ده عندك غرزة كلاستر 3 أعمدة، غرزة كلاستر دي الوجبة. تمام. 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، وعندنا 20 عمود. هتشتغلي بعد كده 3 سلاسل وعمود جوه السلاسل و3 سلاسل، ويبدأ معاكي التكرار. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي. فهتشتغلي على أول عمودين اللي هي غرزة الكلاستر، والعمود اللي بعدها غرزة كلاستر من عمودين تجمعي فيهم العمودين في عمود. تمام. ده كده هيبقى بداية التكرار عندك. فهتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر، وهنرجع نكمل مع بعض. آخر السطر 18 بعد ما اشتغلتي العمود والثلاث سلاسل بتقفلي بمنزلقة على العمود. ده كده شكل السطر. السطر 19 هنجمع أول عمودين في عمود، فهترتفعي سلسلتين باعتبارهم أول عمود من غرزة الكلاستر، تروحي على العمود اللي بعده تشتغلي عليه عمود. كده اشتغلنا غرزة كلاستر. هنا هيبقى عندنا ما بين غرزة الكلاستر واللي بعدها عمود واحد بس. هتشتغلي عمود على عمود، وهيتبقى عندك رؤوس العمودين، العمود وغرزة الكلاستر بتجمعيهم مع بعض كده في عمودين، في عمود قصدي. تمام. فاحنا كده عندنا غرزة كلاستر عمود وغرزة كلاستر 3 سلاسل. يبقى الجزء ده كده بقى عندنا فيه غرزة كلاستر وعمود وغرزة كلاستر. هتشتغلي ال3 سلاسل وتشتغلي عمود جوه السلاسل، 3 سلاسل، ونشتغل في السطر السادس في القلب. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمودين، 1 2، ونشتغل على كل عمود عمود 1. فكده عندنا 3 أعمدة. تمام. نعده كده عشان نبقى العدد تحفظيه. كده بقى عندنا 3، وعلى العمود اللي بعده كده 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22، وعمودين جوه السلاسل، فكده بقوا 23 24.
اشتغلنا عمودين جوه السلاسل و20 عمود على كل عمود عمود وعمودين جوه السلاسل، فكده السطر السادس من القلب 1 2 3 4 5 6 عندنا فيه 24 عمود. هتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وعمود جوه السلاسل، 3 سلاسل ويبدأ معاكي التكرار. التكرار هو ان انت هتشتغلي غرزة كلاستر على اول عمودين اللي هو العمود وغرزة الكلاستر، وبعدين عمود على عمود، وبعدين غرزة كلاستر، عمود اول عمود من على عمود وتاني عمود على غرزة الكلاستر. تمام؟ يبقى انت عندك التكرار بيبدأ من اول غرزة الكلاستر لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود. هتكرري كده ونرجع نقفل السطر. اخر السطر 19 بعد ما اشتغلتي 3 سلاسل عمود 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على العمود، تسيبي ارتفاع السلسلتين وتقفلي بمنزلقة على العمود. وده كده شكل السطر 19. احنا كده في السطر 20 هنقفل ورقة الوردة وهتبان معانا بقى الوردة. تمام؟ اول حاجة تدخلي بمنزلقة على العمود، فكده يعتبر سيبنا غرزة الكلاستر مشتغلناش عليه. هترتفعي سلسلتين وتشتغلي عمود على غرزة الكلاستر، كده يعتبر سيبنا غرزة الكلاستر واشتغلنا غرزة كلاستر من عمودين، أول عمود من على عمود وتاني عمود على غرزة الكلاستر. 3 سلاسل 1 2 3 جوه السلاسل بتشتغلي عمود، 3 سلاسل 1 2 3 وجوه السلاسل اللي بعدها بتشتغلي عمود، و3 سلاسل 1 2 3. فاحنا كده عندنا 2 من العمود و3 من ال3 سلاسل قبل القلب. دلوقتي هنشتغل في السطر السابع من القلب، والسطر السابع من القلب هيبقى نفس عدد الأعمدة اللي هم 24 عمود، فهتشتغلي على كل عمود عمود، عمود 2 3 وبتكرري كده بتشتغلي على كل عمود عمود لحد آخر عمود، فهيبقى عدد الأعمدة عندك 24 عمود. كده أنا كملتهم 24 عمود، اشتغلت عمود على أول عمود وكملت لحد العمود اللي على آخر عمود، فبقى 24 عمود. تمام؟ بعد ال 24 عمود اللي هو السطر السابع عندنا من القلب بتشتغلي 3 سلاسل 1 2 3 وعمود جوه السلاسل، 1 2 3 وعمود جوه السلاسل، 1 2 3 وبنشتغل غرزة الكلاستر اللي هي السطر الأخير من ورقة الوردة. تمام؟ انت عندك التكرار هيبدأ من أول 24 عمود، يعني من أول عمود اشتغلناه على أول عمود تحت. بعد ما اشتغلنا 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، يعني عندنا 2 من العمود و3 من ال3 سلاسل ما بين القلب وما بين غرزة الكلاستر اللي هنشتغلها، فهتسيبي غرزة الكلاستر وهتشتغلي عمود على العمود، تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة، وعمود على غرزة الكلاستر تاخدي منه لفتين وتسيبي لفة وتاخدي ال3 لفات. كده اتقفلت معانا زي ما انت شايفة بغرزة كلاستر من عمودين، أول عمود من على عمود وتاني عمود على غرزة الكلاستر التاني، وبتكرري بقى. تمام؟ يعني الجزء ده كده هيبقى عندك 3 أعمدة سلسل 3 سلاسل عمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل غرزة كلاستر، وبعدهم برضو عندك 3 سلاسل وعمود 3 سلاسل عمود 3 سلاسل، ويبدأ بقى معاكي التكرار من أول عمود من ال24. هتروحي كده على أول عمود تشتغلي عليه عمود وبتكرري كده لحد ما توصلي للعمود ال24 وتبدأي بقى التكرار، والتكرار هو ده بيبدأ عندك من أول العمود لحد ال3 سلاسل اللي بعد العمود اللي جوه ال3 سلاسل. تمام؟ زي ما انت شايفة هو ده الجزء اللي هيتكرر معاكي لحد آخر السطر. آخر السطر 20 بعد ما اشتغلتي آخر 3 سلاسل بتقفلي بمنزلقة على العمود، وده كده شكل السطر 20. وزي ما انت شايفة الورقة اكتملت معايا. السطر 21 هيبقى عندنا ما بين القلب والقلب اللي بعده أعمدة وسلاسل. احنا في الأول هنشتغل نص الأعمدة والسلاسل ونيجي في آخر السطر نكمل. تمام؟ فانت أول حاجة هتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل وهترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود، يبقى احنا كده اشتغلنا عمود جوه ال3 سلاسل، سلسلتين. هنا هيبقى بقى عمود سلسلتين مش 3 زي تحت. هتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود
سلسلتين وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي عمود وسلسلتين. هنيجي في اخر السطر بقى ونكمل الجزء ده. تمام. التكرار هيبدأ معاكي من اول القلب، من اول ما هشتغل معاكي دلوقتي لحد ما احددلك، عشان ما تطولش الفيديو لما نكرر. تمام. فانا مش هكرر معاكي، انت هتنتبهي بقى كده عشان لما تشتغلي تبقي ايه، بتشتغلي صح. اول حاجه احنا هنشتغل على اول 11 عمود من القلب على كل عمود عمود، فهيبقى عندنا 11 عمود. احنا عندنا تحت 24، هنشتغل على اول 11 كده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. كده اشتغلنا 11 عمود على أول 11 عمود. سلسلتين وهتسيبي تحت عمودين، 1 2، وابتداء من التالت هيبقى عندنا 11 عمود، هنشتغل على كل عمود منهم عمود. هتشتغلي كده 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. ده كده السطر الثامن من القلب، عبارة عن 11 عمود سلسلتين 11 عمود. تمام. يبقى التكرار عندك هيبدأ من أول عمود من 11، يعني من أول القلب. هتشتغلي بعد كده سلسلتين وعمود جوه السلاسل، سلسلتين عمود جوه السلاسل. يبقى هنا السلاسل بقوا 2 مش 3 زي تحت. سلسلتين عمود، سلسلتين عمود يعدي من فوق، من السلسلتين هنا عدوا من فوق غرزة الكلاستر. تمام. ما اشتغلناش على الأعمدة، احنا بنشتغل جوه السلاسل. عمودين سلسلتين اسفة، عمودين جوه عمود جوه السلاسل وسلسلتين عمود جوه السلاسل وسلسلتين. تمام. التكرار هيبدأ معاكي من أول عمود من 11 لحد السلسلتين. فاحنا عندنا هنا في الجزء ده كام عمود؟ 1 2 3 4 5 6، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فعندنا 7 من السلسلتين. 1 2 3 4 5 6 7. يبقى كده ما بين القلب والقلب اللي بعده عندنا 7 من السلسلتين و6 من العمود. وتبدأي بقى التكرار، فبتشتغلي على أول 11 عمود على كل عمود عمود، على أول 11 عمود على كل عمود عمود، وبعدين تسيبي عمودين وتشتغلي سلسلتين 11 عمود وتكرر. يبقى الجزء اللي بيتكرر معانا 11 عمود سلسلتين 11 عمود، وعندنا هنا عندنا 7 من السلسلتين و6 من العمود، يعني يعتبر 7 من السلسلتين ما بين كل سلسلتين واللي بعدهم عمود. هتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 21 بعد ما اشتغلتي 11 عمود اللي بعد السلسلتين بنكمل الجزء اللي كنا بدأناه. فهتشتغلي سلسلتين عمود جوه السلاسل، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود وسلسلتين، وتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى بقى عندك بعدها سلسلتين. فكده كملنا الجزء وبقى كله بقى شبه بعض. بقى عندنا 1 2 3 4 5 6 من العمود و7 من السلسلتين، وده كده شكل السطر عندك. السطر 22 بدايتها هتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل، ترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وسلسلتين فرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. هتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود، سلسلتين، وعلى أول عمود من 11 بتشتغلي عمود. تمام. هنا برضو هنيجي نكمل السلسل في الآخر، بس انت اللي هتكمليها بقى. تمام. هتشتغلي بعد كده سلسلتين. احنا كده على أول عمود من 11 اشتغلنا عمود وبعده سلسلتين. هتسيبي عمودين وتبدأي من على تالت عمود تشتغلي 6 أعمدة على كل عمود عمود. 1 2
3 4 5 6. يبقى احنا كده اشتغلنا على اول عمود عمود وسيبنا عمودين، اشتغلنا سلسلتين واشتغلنا 6 اعمدة على كل عمود عمود، وباقي عندنا عمودين. هتشتغلي سلسلتين وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي 3 اعمدة، 1 2 3، سلسلتين وبتسيبي عمودين 1 2 وتبدأي من على التالت تشتغلي 6 أعمدة على كل عمود عمود، يعني زي الجزء ده كده. 1 2 3 4 5 6. بعد ال3 أعمدة اشتغلنا سلسلتين، سيبنا عمودين واشتغلنا 6 أعمدة على كل عمود عمود، وبعد كده بتشتغلي سلسلتين وتسيبي عمودين، وعلى التالت بتشتغلي عمود. تمام؟ احنا عندنا القلب هنا عبارة عن 6 أعمدة، سلسلتين، 3 أعمدة، سلسلتين، 6 أعمدة. ما بين القلب والقلب هيبقى عندك أعمدة وسلاسل. تمام؟ اللي هو عمود سلسلتين. هتشتغلي سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، وتكرري كده بتشتغلي سلسلتين، وجوه السلسلتين بتشتغلي عمود. واحد اتنين عمود، 1 2 عمود، 1 2 عمود جوه السلسلتين، 1 2 واخر عمود بتشتغليه على اول عمود من ال11 وبعده سلسلتين ونبدأ نشتغل في القلب. تمام؟ يبقى انت التكرار عندك بيبدأ من اول ال6 أعمدة، تمام، لحد السلسلتين اللي بعد اخر عمود. الجزء ده بقى عندنا فيه كام عمود؟ تمام، عندنا فيه 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وكام من السلسلتين؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10، ويبدأ معاكي التكرار. يبقى احنا كده عندنا 10 من السلسلتين، ما بين كل سلسلتين واللي بعدهم عمود، فعندنا 9 أعمدة. التكرار بيبدأ من أول كده. تمام؟ فلما هتيجي بقى تكرري هتسيبي عمودين 1 2 وابتداء من التالت تبدأي تشتغلي أول عمود من ال6، وبتكرري بقى في القلب هيبقى عندك 6 أعمدة وبعدين سلسلتين وتسيبي عمودين وتشتغلي 3 أعمدة، سلسلتين وتسيبي عمودين وبتكرري. هو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال6 أعمدة لحد السلسلتين. بتكرري كده ونرجع نكمل. آخر السطر 22 بعد ما كملتي العمود والسلسلتين وصلتي لآخر السطر، بعد السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى عندك بعدها سلسلتين، وكده اكتمل عدد الأعمدة والسلاسل. السطر 23 بدايتها هتدخلي بمنزلقة جوه السلاسل. تمام؟ واحنا عندنا السطر هيمشي معانا كله عبارة عن عمود سلسلتين، بس هنا بقى هيختلف الأماكن، فانت هتركزي معايا كده عشان وانت بتكرري تشتغلي بسهولة. تمام؟ أول حاجة هنرتفع 3 سلاسل باعتبارهم عمود، ده كده السطر 23، وتشتغلي سلسلتين، ودول الفرق ما بين العمود واللي بعده. تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين. تمام؟ يبقى احنا كده اشتغلنا عمود سلسلتين لحد ما وصلنا لحد ال6 أعمدة. تمام؟ هتشتغلي سلسلتين، وعلى أول عمود من ال6 بتشتغلي عمود، سلسلتين، وبتسيبي عمودين، وعلى العمود الرابع بتشتغلي عمود، وسلسلتين، وتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود. يبقى احنا في أول 6 أعمدة بتوع القلب احنا عندنا 6 أعمدة وبعدين 3 أعمدة وبعدين 6. في ال6 أعمدة رقم 1 بتشتغلي على أول عمود وبتشتغلي على الربع. تمام؟ بعد كده بتشتغلي سلسلتين، وعلى تاني عمود بتشتغلي عمود،
سلسلتين، فاحنا هنا اشتغلنا على تاني عمود عمود اهو، وعمود جوه السلسلتين، سلسلتين وبتسيبي عمودين وبتشتغلي على تالت عمود عمود، سلسلتين وبتسيبي عمودين وبتشتغلي على سادس عمود عمود. يبقى هنا بعد على الست أعمدة اللي بعد التلات أعمدة اشتغلنا على تالت عمود واشتغلنا على سادس عمود، أما اللي قبلهم اشتغلنا على أول عمود والربع عشان نسيب مسافة هنا زي ما هنا كده سايبين عمودين، هنا برضو سايبين عمودين من اللي هما في الستة. تمام. بعد كده بقى الجزء ده بيمشي معاكي سلسلتين وجوه السلسلتين عمود، سلسلتين وجوه السلسلتين عمود، هتكرري كده سلسلتين وجوه السلسلتين عمود لحد ما توصلي لحد اخر سلسلتين. بعد ما كررتي وصلتي لان انت اشتغلتي جوه اخر سلسلتين عمود وبعده سلسلتين، بنبدأ نكرر، بنشتغل على اول عمود من الستة عمود، سلسلتين وبنسيب عمودين، وعلى الربع بنشتغل عمود اللي هو الربع تحت يعني. تمام. وسلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، عمود على تالت عمود، سلسلتين، وبتكرري بقى بنفس الطريقة. يبقى هو السطر كله عبارة عن عمود سلسلتين، العمود بنشتغله جوه السلسلتين. هنا بس اللي بيختلف معانا العمود، هنا بنشتغله على أول عمود من الستة اللي قبل التلاتة أعمدة وبعدين على الربع، أما بعد التلاتة أعمدة بنشتغله على التالت وعلى السادس. هتكرري كده والسطر كله بيمشي معاكي عمود سلسلتين لحد آخر السطر. آخر السطر 23 بعد ما كررتي السطر كله مشى معانا عبارة عن عمود سلسلتين، بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين. تمام. واحنا في السطر هنا عندنا 119 من العمود سلسلتين، لو حبيتي تعدي بقى عشان تراجعي عشان تتأكدي انه مظبوط هتلاقيهم 119. السطر 24 هيمشي برضو معانا كله عبارة عن عمود سلسلتين، السطر ده أسهل سطر لأن احنا هنشتغل عمود جوه سلسلتين وبعده سلسلتين، هيمشي معانا كله بنفس الطريقة. فبتدخلي بمنزلقة وترتفعي 3 سلاسل وتشتغلي سلسلتين، كده يعتبر اشتغلنا عمود سلسلتين. جوه السلسلتين عمود وسلسلتين، جوه السلسلتين اللي بعدهم عمود وسلسلتين. هتكرري كده لحد آخر السطر جوه السلسلتين بتشتغلي عمود وبعد العمود بتشتغلي سلسلتين. تمام. هيمشي معاكي السطر كله عمود سلسلتين. آخر السطر 24 بعد ما كررتي ومشى السطر كله عبارة عن عمود سلسلتين وتكرروا معانا 119 مرة. بعد آخر سلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلتين. ده كده شكل السطر 24. السطر 25 هيبقى أول سطر معانا في الكنار اللي هنشتغله، اللي هو هيبقى في آخر المفرش. تمام. وهيبقى بغرزة المروحة، شكل من أشكال غرزة المروحة يعني. أول حاجة هتدخلي بمنزلقة جوه السلسلتين وترتفعي 3 سلاسل، ودول كده بنعتبرهم عمود اشتغلناه جوه السلسلتين. بعد كده بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7. تاخدي لفة على الإبرة وتسيبي واحدة من السلسلتين وتشتغلي جوه السلسلتين اللي بعدها عمود، سلسلتين جوه السلسلتين عمود، سلسلتين جوه السلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين عمود، سلسلتين وعمود. فاحنا كده من بعد ال7 سلاسل اشتغلنا 6 من العمود، 1 2 3 4 5 6. تمام. ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فبقى عندنا 5 من السلسلتين، 1 2 3 4 5 6 من العمود و5 من السلسلتين. ونبدأ نكرر من أول ال7 سلاسل. هتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7،
وتسيبي واحدة من السلسلتين وتبدأي من السلسلتين اللي بعدها تشتغلي عمود سلسلتين، والعمود هيتكرر 6 مرات. فكده 1 سلسلتين، 2 سلسلتين، 3 سلسلتين، 4 سلسلتين، 5 سلسلتين، 6. هو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر، عبارة عن واحدة من ال7 سلاسل و6 من العمود، ما بين كل عمود واللي بعده سلسلتين، فعندنا 6 من العمود و5 من السلسلتين. تمام. لما تيجي تكرري بقى بتشتغلي 7 سلاسل، 1 2 3 4 5 6 7، وبتسيبي واحدة من السلسلتين وتبدأي تشتغلي في العمود سلسلتين. يبقى الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول ال7 سلاسل لحد 6 عمود. هتكرري كده ونيجي نكمل. آخر السطر 25 بعد ما كررتي واشتغلتي السلسلتين بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم العمود السادس في الجزء. تمام. وبيبقى بقى عندك بعدها 7 سلاسل. ده كده الشكل عندك زي ما انت شايفة. واحنا عندنا هنا الجزء اللي هو من أول ال7 سلاسل لحد 6 عمود متكرر 17 مرة. تمام. ابتداء من السطر كده ده هيبقى الجزء متكرر معاكي 17 مرة. السطر 26 بدايته بتدخلي بمنزلقة جوه ال7 سلاسل وترتفعي 3 سلاسل، 1 2 3، ودول بنعتبرهم عمود، وتدخلي جوه السلاسل تشتغلي 8 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8. يبقى احنا كده ارتفعنا 3 سلاسل باعتبارهم عمود واشتغلنا 8 أعمدة. فكده الجزء ده اللي هو جوه ال7 سلاسل بتشتغلي 9 أعمدة. لما تيجي تكرري بتشتغلي 9 أعمدة. بعد العمود التاسع بتدخلي على طول جوه أول سلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، عمود، وهيبدأ الجزء يتكرر معاكي. تمام. احنا عندنا هنا كام عمود؟ احنا بندخل على طول كده بعد العمود التاسع نشتغل عمود. فعندنا 1 2 3 4 5 من العمود و4 من السلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. يعني هكرره معاكي مرة وانت بتكرريه هو لحد آخر السطر. بعد العمود بتدخلي على طول جوه السلاسل. مفيش فرق سلاسل ما بين العمود وما بين أول عمود أو ما بين 9 عمود وأول عمود. هتشتغلي كده 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. اشتغلنا جوه ال7 سلاسل 9 أعمدة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9. هتروحي على طول بعد العمود التاسع تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود، وبعد كده بقى بتشتغلي سلسلتين، عمود، وده كده تاني عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، وده تالت عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، ده الرابع، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، وده الخامس. لما بتشتغلي خامس عمود بتلاقي بعده ال7 سلاسل، تروحي داخله جواهم كده شغاله 9 أعمدة ومفيش فرق سلاسل. تمام. يعني لا في هنا فرق سلاسل اهو ولا هنا. هتكرري بقى الجزء ده كده لحد آخر السطر وبيتكرر معاكي 17 مرة. آخر السطر 26 بعد ما كررتي واشتغلتي العمود الخامس هتقفلي منزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. زي ما انت شايفة كده مفيش فرق سلاسل بين العمود الخامس وبين أول عمود من 9. ده كده شكل المفرش.
السطر 27 بدايته بترتفع 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه على أول عمود اللي هو ارتفاع 3 سلاسل. تدخلي جوه تالت سلسلة من سلسلة الارتفاع تشتغلي عمود. فاحنا كده زودنا واشتغلنا على أول عمود عمودين. هتشتغلي بعد كده على التلات أعمدة على كل عمود عمود، على التاني عمود، وعلى التالت عمود، وعلى الرابع عمود. فكده بقى عندنا 5 أعمدة. أما على الخامس فهتزودي وتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 7 أعمدة. بعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، فكده 8 9 10. على العمود التاسع بتزودي وبتشتغلي عمودين، 1 2. فكده بقى عندنا 12 عمود. تمام، زودنا 3 أعمدة بعد ما كانوا 9 بقوا 12. بنزود على الأول وعلى الخامس وعلى العمود التاسع. تمام، هتروحي بقى على السلسلتين على طول، مفيش فرق سلاسل، تشتغلي عمود، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين، سلسلتين، وعمود جوه السلسلتين، سلسلتين، عمود جوه السلسلتين. فكده بقى عندنا ما بين 12 عمود واللي بعدهم 4 من العمود، 1 2 3 4 و3 من السلسلتين، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. فأنا هكرره معاكي مرة وانتي بتكرريه هو لحد آخر السطر. بتسيبي العمود اللي تحت وبتروحي على أول عمود من التسعة، وده بداية التكرار. بتشتغلي عليه عمودين، 1 2. بعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، كده 3 4 5. على العمود الخامس بتشتغلي عمودين، فكده 6 7. وبعد كده بتشتغلي 3 أعمدة على كل عمود عمود، كده 8 9 10. على عمود التاسع اللي هو آخر عمود بتشتغلي عمودين، فهيبقوا 12 عمود. انت كده عرفتي ان احنا بنزود على الأول وعلى الخامس وعلى التاسع، بنشتغل عليهم على العمود عمودين. هتروحي على طول على السلسلتين، مفيش فرق سلاسل بين العمود ال12 وبين العمود الأول، وتشتغلي جوه السلسلتين عمود، سلسلتين، جوه السلسلتين تاني عمود وسلسلتين، جوه السلسلتين تالت عمود وسلسلتين، وبتشتغلي جوه السلسلتين رابع عمود. فكده بقى عندنا 4 من العمود و3 من السلسلتين، وهو ده كده الجزء اللي بيتكرر معاكي من أول العمود لحد العمود الرابع في الأعمدة اهي. تمام، هتكرري بقى، فبتسيبي العمود وبتدخلي على أول عمود من التسعة تشتغلي عليه عمودين، وبتكرري الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 27 بعد ما اشتغلتي العمود الرابع بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع اللي بنعتبرهم عمود. السطر 28 بدايته هترتفع 3 سلاسل باعتبارهم عمود اشتغلناه فوق أول عمود. احنا تحت هنا عندنا 12 عمود. بعد كده هتشتغلي سلسلة وعمود على تاني عمود، سلسلة عمود على العمود اللي بعده. هيمشي معانا الجزء ده عبارة عن عمود على العمود وبعده سلسلة، يعني هيبقى عندنا 12 من العمود ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. تشتغلي كده سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود، سلسلة عمود، على كل عمود عمود وبعده سلسلة ما عدا العمود ال12 ما بيبقاش بعده سلسلة. فاحنا كده بقى عندنا من العمود 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، فعندنا 11 من السلسلة. بعد العمود رقم 12 بتدخلي جوه السلسلتين تشتغلي عمود، سلسلتين، عمود، سلسلتين، وعمود. فكده عندنا الجزء ده فيه 3 من العمود، 1 2 3 و2 من السلسلة، زي ما انت شايفة كده بيقلوا معايا.
بتكرري. التكرار بيبدأ معاكي من أول العمود ال12، فأنا هشتغله معاكي مرة وانتي بتكملي. العمود ده مش بنشتغل عليه، بتشتغلي بقى كده عمود سلسلة كده، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11. وبتشتغلي العمود ال12 مفيش بعده سلسلة. فكده اشتغلنا على كل عمود عمود، وما بين كل عمود واللي بعده سلسلة. زي ما قلت لك عندنا 12 من العمود و11 من السلسلة. بعد كده بقى بعد العمود ال12 بتدخلي جوه السلسلتين، مفيش فرق سلاسل، وبتشتغلي عمود سلسلتين، تاني عمود وسلسلتين وتالت عمود. فالجزء ده بقى عندنا فيه 3 من العمود و2 من السلسلتين. التكرار بيبدأ معاكي من أول العمود سلسلة رقم 1 لحد العمود التالت. بعد كده بقى لما بتكرري بتسيبي العمود وتدخلي تشتغلي عمود سلسلة بنفس الطريقة اللي اشتغلتها معاكي. بتكرري في الجزء ده كده لحد آخر السطر. آخر السطر 28 بعد ما كررتي ده كده الشكل عندك. آخر السطر بعد ما اشتغلتي تالت عمود بتدخلي تقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل الارتفاع، وبيبقى باقي عندك بعدها سلسلة اللي هي الفرق ما بين العمود والعمود اللي بعده. تمام. السطر 29 بدايته هترتفعي 3 سلاسل باعتبارهم عمود وتشتغلي سلسلة، هو نفس السطر اللي تحت. يعني هنشتغل هنا بقى على كل عمود عمود وبعده سلسلة. كده اشتغلنا أول عمود، 2 سلسلة، 3 سلسلة، 4 5 ما بين كل عمود واللي بعده سلسلة، 6 7 8 9 10 11 12. كده برضه عندنا 12 من العمود و11 من السلسلة. تمام. زي ما انت شايفة كده بعد العمود ال 12 مش هنشتغل سلسلة، هندخل جوه السلسلتين نشتغل عمود وسلسلتين، عمود، وبعدين نكرر. هنا بقى عندنا 2 من العمود وواحدة بس من السلسلتين، كانوا 3 بقوا 2. تمام. يعني بيقول له عمود سلسلتين كل سطر. هنكرر. لما بتكرري بتشتغلي كده بنفس الطريقة. يبقى التكرار عندك من أول عمود من ال12 بتشتغلي كده عمود سلسلة، عمود سلسلة، السطر ده سهل جدا، أسهل سطر. على كل عمود بتشتغلي عمود وبعده سلسلة، فبيبقى عندك 12 من العمود و11 من السلسلة. سلسلة، عمود، سلسلة، وكده وصلنا للعمود ال12 هنشتغل عليه عمود ومفيش بعده سلسلة. تمام. بعد كده بقى بتشتغلي جوه السلسلتين عمود، سلسلتين، وعمود. هيبقى عندك 2 من العمود، 1 2 وواحدة من السلسلتين، ونبدأ نكرر. ما بنشتغلش على عمود، بنشتغل على أول عمود. هتشتغلي عليه عمود، سلسلة، وبتكرر. يبقى التكرار من أول العمود سلسلة رقم 1 لحد تاني عمود. هتكرري كده لحد آخر السطر.
آخر السطر 29 بعد ما اشتغلتي عمود سلسلتين عمود، بعد العمود التاني بتقفلي بمنزلقة على تالت سلسلة من سلاسل ارتفاع وبيبقى باقي سلسلة بعدها. تمام، ده كده شكل السطر. السطر 30 بدايته هندخل نشتغل غرزة حشو جوه أول سلسلة، 3 سلاسل، 1 2 3 غرزة حشو جوه تاني سلسلة، 1 2 3 غرزة حشو جوه تالت سلسلة، 1 2 3 غرزة حشو جوه ربع سلسلة، 1 2 3 غرزة حشو جوه خامس سلسلة، 1 2 3 غرزة حشو جوه سادس سلسلة. فاحنا كده لحد ما وصلنا لسادس سلسلة اشتغلنا 1 2 3 4 5 من ال3 سلاسل. تمام، هتشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 وتدخلي تاني جوه سادس سلسلة تشتغلي غرزة حشو. يبقى جوه سادس سلسلة اشتغلنا حشو 3 سلاسل حشو. تمام، هي دي بس اللي بنشتغل جوه بالشكل ده عشان المفرش عندنا يبقى عطي 7 كده فوق أو 8 يعني. تمام، بعد كده هترجعي تشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 غرزة حشو، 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 1 2 3 غرزة حشو. تمام، يبقى احنا هنا من بعد ما اشتغلنا جوه سادس سلسلة حشو 3 سلاسل حشو بقى عندنا 5 من ال3 سلاسل، 1 2 3 4 5. يبقى قبل الحشو 3 سلاسل حشو عندنا 5 من ال3 سلاسل، وبعدها برضه عندنا 5 من ال3 سلاسل ما بين كل 3 واللي بعدهم غرزة حشو. هتدخلي جوه تاني سلسلة جوه السلسلتين وهم عندنا سلسلتين واحدة بس، تدخلي جواهم تشتغلي غرزة حشو ويبدأ معاكي التكرار. التكرار بيبدأ من أول غرزة الحشو اللي هنشتغلها جوه أول سلسلة. تمام، يعني ده هيبقى الشكل ده عندك طالع لفوق كده بسبب إن احنا اشتغلنا حشو 3 سلاسل حشو في النص. تمام، أنا هشتغل معاكي الجزء مرة كمان وانت بتكرريه هو لحد آخر السطر. كده اشتغلنا الحشو جوه السلسلتين. هتسيبي بقى العمود والعمود الأول وتدخلي جوه السلسلة رقم 1 تشتغلي غرزة حشو 3 سلاسل رقم 1، جوه السلسلة اللي بعدها حشو تشتغلي 3 سلاسل، 1 2 3 رقم 2، 1 2 3 حشو دول كده رقم 3، 1 2 3 حشو كده 3 سلاسل رقم 4، 1 2 3 حشو دول كده ال3 سلاسل رقم 5، 1 2 3 4 5. احنا هنا وصلنا لسادس سلسلة. تمام، اهي بصي 1 2 3 4 5 6. جوه سادس سلسلة دي بتشتغلي في الأول 3 سلاسل وتشتغلي جوه تاني غرزة حشو، يعني جوه سادس سلسلة اشتغلنا حشو 3 سلاسل حشو، ترجعي تاني تشتغلي 3 سلاسل حشو. يبقى بعد الحشو رقم 2 تمام بتشتغلي 3 سلاسل على طول، 1 2 3 وتكرري حشو دول كده رقم 1، 1 2 3 رقم 2، 1 2 3 حشو كده 3، 1 2 3 كده 4، 1 2 3 كده 5. الخمسة جوه آخر سلسلة. تمام، اشتغلنا آخر حشو جوه آخر سلسلة. ده كده الشكل عندك اهو. تمام، اللي في النص دي اللي هي حشو 3 سلاسل حشو قبلها في 5 من ال3 سلاسل وبعدها 5 من ال3 سلاسل. بعد كده هتلاقي قدامك بقى ايه العمود سلسلتين عمود، تدخلي جوه السلسلتين تشتغلي غرزة حشو وتكرري بالشكل ده، سهل وبسيط اهو. تروحي جوه السلسلة تشتغلي حشو، يعني هنا هيبقى في الجزء ده كده عندك 3 حشو ورا بعض. تمام، وبعدين تشتغلي 1 2 3 حشو وتكرري لحد ما يبقى عندك 5، وبعدين تشتغلي حشو 3 سلاسل حشو جوه سادس سلسلة، وهو ده الجزء اللي بيتكرر معاكي. هتكرري كده من أول غرزة الحشو الأولى اللي اشتغلناها جوه السلسلة لحد غرزة الحشو اللي جوه السلسلتين، بتكرري كده لحد آخر السطر.
آخر السطر ال30 بعد ما كررتي واشتغلتي بنفس الطريقة اللي اشتغلنا بيها واشتغلتي آخر 3 سلاسل حشو، بتدخلي جوه السلسلتين وتشتغلي غرزة حشو وبتقفلي بمنزلقة على أول غرزة حشو اشتغلناها جوه السلسلة. وده كده شكل السطر ال30 والجزء ده بيبقى عالي معانا لفوق كده. تمام. ودلوقتي هنشتغل السطر ال31 وده آخر سطر معانا في المفرش، فهنشتغله بغرز البيكو عشان تديله شكل جمالي للطرف المفرش. أول حاجة بتدخلي كده وتشتغلي غرزة حشو جوه أول 3 سلاسل، وهنا هنشتغل بغرز البيكو عشان تديله شكل جمالي، فهنشتغل غرزة بيكو فوق غرزة الحشو، غرزة بيكو من 3 سلاسل. بتشتغلي 3 سلاسل وبتدخلي كده على الطرفين بتوع غرزة الحشو بنفس الطريقة دي، تسحبي اللفة وتقفلي على اللفتين مع بعض كده. اشتغلنا غرزة حشو قفلنا بيها غرزة البيكو. تدخلي تاني جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو، والجزء ده هيتكرر جوه أول 5 من ال3 سلاسل. تمام. هنشتغل بالطريقة دي، بتدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي حشو فوقيها غرزة بيكو من 3 سلاسل، فبتشتغلي ال3 سلاسل وتدخلي على الطرفين بتوع غرزة الحشو، تسحبي الخيط وتقفلي على اللفتين بغرزة حشو كده. اشتغلنا غرزة بيكو. ترجعي تاني جوه السلاسل تشتغلي غرزة حشو وتكرري جوه ال3 سلاسل حشو بيكو من 3 سلاسل، وهنا بنقفل البيكو بغرزة حشو وغرزة حشو، غرزة حشو بيكو من 3 سلاسل، بتقفليها بغرزة الحشو وتدخلي تاني تشتغلي غرزة الحشو. يبقى جوه ال3 سلاسل بنشتغل حشو عليها بيكو من 3 سلاسل، بتتقفل بغرزة الحشو وترجعي تاني تدخلي جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو. فاحنا كده جوه أول 5 من ال3 سلاسل اشتغلنا 5 من غرزة البيكو بالشكل اللي شفتيه ده. هنا جوه بقى اللي كنا شغالين على سادس سلسلة حشو 3 سلاسل حشو، جوه الحشو جوه ال3 سلاسل ما بين غرزتين الحشو بتشتغلي غرزة بيكو بس من 5 سلاسل، فبتشتغلي حشو 5 سلاسل وبعدين تشتغلي غرزة حشو وتقفلي بيها غرزة البيكو، وترجعي تدخلي تاني جوه ال3 سلاسل تشتغلي غرزة حشو عشان تبقى عالية معانا لفوق كده. اشتغلنا غرزة البيكو من 5 سلاسل. تمام. وبترجعي بقى تشتغلي غرزة البيكو من 3 سلاسل على ال5 من ال3 سلاسل، فبتدخلي جوه ال5 من ال3 سلاسل تشتغلي جوه كل واحدة فيهم حشو عليها بيكو من 3 سلاسل، وتدخلي تاني تشتغلي حشو. تمام. فاحنا كده اشتغلنا 5 من البيكو من 3 سلاسل، وبعدين واحدة من 5 سلاسل هتكمليهم هنا برضو، يبقى عندك 5 من اللي هي ب3 سلاسل. تمام. 1 2 3 4 ودي ال5. ده كده شكل الجزء اللي اشتغلناه. عندنا هنا في الأول 5 من غرزة البيكو اللي من 3 سلاسل، 1 2 3 4 5، وبعدين اشتغلناها في النص من 5 سلاسل، وبعدين اشتغلناها بعد كده على 5 من ال3 سلاسل من 3 سلاسل، يعني بقى عندنا 1 2 3 4 5 من غرزة البيكو من 3 سلاسل. يبقى 5 من 3 سلاسل، واحدة من 5 سلاسل، 5 من 3 سلاسل، وهو ده اللي بيتكرر معاكي لحد آخر السطر. في الجزء ده كده بقى بنسيب غرز الحشو دي وندخل على أول واحدة من ال3 سلاسل. احنا عندنا 5 من ال3 سلاسل، بندخل على أول واحدة منهم نشتغل حشو 3 سلاسل بيكو حشو. تمام. هتكرري كده لحد ما يبقى عندك 5، 1 2 3 4 5، وهنا بقى هنشتغل 5 سلاسل. أنا كده كملتهم 5 من غرزة البيكو اللي من 3 سلاسل، 1 2 3 4 5 كده. لما بتشتغلي 5 من غرزة البيكو اللي من 3 سلاسل بتوصلي بقى ل3 سلاسل اللي ما بين غرزتين الحشو، بتشتغلي جواهم حشو بيكو من 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وتقفليها بغرزة حشو، وبعدين تشتغلي تاني في نفس ال3 سلاسل غرزة حشو. بعد كده بقى بترجعي تشتغلي حشو بيكو من 3 سلاسل حشو جوه ال5 من ال3 سلاسل، وتتنقلي بعد كده
على الثلاث سلاسل رقم 1 وبتكرري بنفس الطريقة. يبقى الجزء عندك عبارة عن على أول 5 من الثلاث سلاسل بنشتغل بيكم من 3 سلاسل حشو، بيكم من 3 سلاسل حشو. تمام، 1 2 3 4 5 بنوصل في الوقت ده للحشو 3 سلاسل حشو بنشتغل جواهم، اللي هما بقى بيعتبروا 3 سلاسل رقم 6. بتشتغلي جواهم حشو بيكم من 5 سلاسل حشو، وترجعي بقى تشتغلي ال5 غرز بيكم اللي من 3 سلاسل بنفس الطريقة كده. ولما بتوصلي هنا بتخطي غرزة الحشو كده وتروحي لل3 سلاسل، مفيش هنا بقى شغل في الجزء ده. تمام، هتكرري كده بنفس الطريقة لحد آخر السطر. بعد ما كررتي وصلتي لآخر السطر واشتغلتي آخر غرزة حشو، هتدخلي على أول غرزة حشو اشتغلناها وتسحبي الخيط وتعديه مع اللفة اللي على الإبرة بمنزلقة. كده احنا خلصنا المفرش خلاص. فهتاخدي لفة على الإبرة كده، يعني هتشتغلي سلسلة وبتكوني قصة الخيط وسايبة حتة خيط كده صغيرة عشان نقفل بيها. هتسحبي الخيط وتنزلي اللفة لتحت عشان تبقى في سوا السطر، وبعد كده بإبرة التقفيل بتقفليه كويس تحت غرز الحشو، وبكده يبقى خلاص المفرش معانا. تمام، بعد ما بتخلصي المفرش لو حبيتي تكويه بمكوة خفيفة كده على ظهر الشغل، فوانتي بتكويه بترفعي غرز البيكو اللي من 5 سلاسل لفوق كده. تمام، عشان تديكي شكل جامد. ده كده شكل المفرش زي ما انت شايفة، شكله حلو جدا ومفروض. وانا بكده خلصت معاكي فيديو المفرش. اتمنى الشرح يكون كان واضح ليكي، وان شاء الله نتقابل في فيديو جديد. ولحد ما نتقابل اسيبكم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.